مقطعنا اليوم البطل تحدى الإعاقة وفتح مشروعه الخاص وقرر يتزوج. وانا اجيت المكان عمله حتى اشوفكم البطل عبد الله. شلونك عبد الله؟ حبيبي حبيبي. شنو هذا المشروع؟ والله هذا المشروع كنافه على طريقه تركيه، كنافه شوي بيها ثلاث اطعمه، فستق، الجبن، النوتيلا، الفيتاشيو، وان شاء الله القادم افضل. انا ناوي انه اطور اكثر. اليوم راح نحضر الكنافه انا وعبد الله. اول شيء شو نسوي؟ حاليا على النار. حطينا على النار. ما ننتظر الكنافه، انت ويا من ساكن؟ والله ساكن ويا الوالد، والوالدة متوفيه والحمد لله، وعندي خوات. الله يرحمها. وان شاء الله قادمين على زواج ان شاء الله. تعزمنا؟ لا. اولا غير اخذك مشاي، غير انت اخوي الكبير. ان شاء الله. هنا الايد اليمنى مال عبد الله، تصير من انت؟ انا ابن عمه عبد الله. وش اسمك؟ هم عبد الله. انا عبد الله يقدم اربع شغلات، الكنافه بالنوتيلا، كنافه بالبستاشيو. انا الدكتور قال لي مو زين عليك الحلويات، بس راح اجرب الكنافه مال عبد الله. كل المشروبات الحارة موجودة مع الحلويات اللي هي الكنافه. يعني اللي يريد نسكافيه موجود، شاي موجود، كله موجود. عبد الله مكانه بالكراده بشارع العطار، مجاور جراج العطار. زين ايش وقت تفتح؟ من 4 ل 11 ل 12. الله يرزقك. يرزق الجميع، واني ممنون على جيتك ويجعلها ميزان حسناتك.